النهارده بقى وصفتنا هعمل طاجن لحمه بالكريمه جنبيها شويه رز او مكرونه، يعني وجبه تنفع في العزومات او تنفع كمان في رمضان بما اننا داخلين على رمضان. اول حاجه انا هحتاج بصلايه اقطعها مكعبات، ولو عايزين البصل يبقى مفروم خالص براحتكم. وبعد كده هجيب حله او طاسه على النار احط فيها مكعبين زبده مع شويه زيت، وبعد كده انزل مكعبات اللحمه بتاعتي. واول ما اخلص كميه اللحمه اللي انا نزلتها هفضل بقى اقلب اللحمه لحد ما تاخد اللون البني اللي انا عايزاه. هنا اللحمه ابتدت تاخد اللون، تغير لونها، وبعد كده ده اللون بقى اللي انا طالباه بالظبط في اللحمه اللي هو اللون ده. بعد كده هنزل البصل بتاعي وافضل اقلب لحد ما الاقي البصل بتاعي دبل بقى خلاص. هقوم منزله فصين من الثوم، وبعد كده هقلب لحد ما الاقي ريحه الثوم بتاعتي طلعت. دلوقتي بقى هحط البهارات بتاعتي، عباره عن نص معلقه بهارات لحمه، فلفل اسود، 7 بهارات، وبابريكا، وورق لورا، وحبهان مطحون. وافضل بقى اقلب لحد ما ريحه البهارات بتاعتي تطلع. دلوقتي بقى انا هنزل بقى الميه السخنه المغليه بتاعتي، وبعد كده اسيبها بقى تغلي لحد ما تستوي خالص. وده شكلها بقى بعد ما استوت بقى يعني استوت معايا. هحط بقى الملح واحط بقى الكريمه بتاعتي واسيبها تغلي غلوتين بس مش اكتر من كده. هو ده اللون بقى الكريمه، بصوا خلوا لونها عامل ازاي. بعد كده احطها بقى في طاجن بايركس او اي حاجه عندنا، واسيبها بقى في الفرن على درجه حراره 200 لحد بس اما الصوص بتاعي يتقل كده شويه. وبس كده خلاص. جربوا بقى الوصفه دي وقولوا ايه رايكم، هتعجبكم قوي، وكمان اللحمه تطلع كمان مستويه وحلوه قوي. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب. شكرا على متابعتكم.